السلام عليكم مشاهدين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اليوم جينا للبحر، جينا نحيدو بوزروك انا والوليدات ديالي، وقلت علاش ما نشاركاش مع خوتي وحبابي وصحاباتي اللي عزاز على قلبي. المهم راني جيت انا وادم وريحانه كنحيدو في بوزروك. ها هو بوزروك، هو كيكون صعيب شوية في التحياد، صعيب شوية في التحياد. ريحانة معافره كتحيد. حنا في الصخر دابا، هو بوزروك كيكون في الصخر وكيكون في البلايص اللي قرابين للماء. هيا ريحانة ريحانة. كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي بخير؟ ها هو بوزروك، ها هو، كنتمنى يكون كيبان ليكم. ها هو هذا اللي حيدنا، حنا مازال كنجمعو. المهم حنا جينا للدار، تبحرنا، ايوا تسركلنا، الوليدات لعبوا الكره، عامو، ولقطنا بوزروق. ها هو تبارك الله، راه كثير، غير ما كيبغيش يتحيد لينا. ها والله الا الميكه ما قدرناش نهزوها، غير صعيب شوية في التحياد وما كنعرفوش كيفاش نحيدوه، بحال زعما الناس اللي هما كيحيدوه من البحر، وجانا صعيب شوية. ضرني في ايدي هنا، وديت معايا هذا كيستعملو راجل كيخدم به في البحر، كيبغي يصيد كيدي معاه. هذا هو اللي نفعني في الحقيقة، كيجبد ليا. اما هو راه قال لي راجلي كيحيدوه بالعتله، انا ما عارفاش. المهم انا غنغسلو دابا من الرملة ومن داك الخز اللي فيه، وغنديرو يتسلق ونوريكم كيفاش كتحيدوا ليه واحد بحال الزغيبات كيكونوا عنده لداخل، وغنوريكم كيفاش غنطيبو. وطالعه منه واحد الريحة ما شاء الله ديال البحر. انا جاني هاد البانيو كثير وخاصني نحررو في الغسيل، سمحوا لي غنصب لافابو وغنقبو في لافابو. انا غسلته باتشي وداكشي، لافابو غنسد الفم ديالو، نغسلو نحرو مزيان في الماء حيت فيه الرملة. صافي انا سديت لافابو ودرت الماء هنايا يعمر مزيان. اللهم بارك. ليكم راه تبارك الله راه كاين كثير، غير انا جاني صعيب ومعايا غير ادم وريحانه ما قدرتش نحيدو. ملي كنبغي نحيدو من شوية قداش تبارك الله، ملي كنبغي نحيدو من الصخر كيجيني صعيب. الله يحسن العوان دوك الناس مساكن اللي كيجبدوه، الله يحسن العوان، صعيب باش يجبدوه، راه والله الا صعيب، والله الا باعوه غالي يستاهل حيت راه صعيب. شو هادي لاصق فيها الخز ما شاء الله، ربي عطينا خير كثير، الحمد لله والشكر لله. هو هاد بوزروق راه ما كيتحلش حتى كديريه في الماء. ملي كنسلقوه في الماء ماشي كنسلقوه وكنبقاو نطبخوه فيه، راه كطلع ديك الغليه الاولى الثانية علين ما يتحل لينا داك الشقف ديالو باش نجبدو ديك الحيمه اللي فيه. ماشي تسمعوا عاوتاني السليق خصو يتسلق نيت تعطيو السليق، لا. غير باش يتحل وصافي. صافي ها هو درتو دابا هنايا يدير يطبخ، يتسلق شوية باش يتحل صافي. وغنخليه حتى يطيب ملي غيحل الشقف ديالو ونرجع لكم ان شاء الله. انا عمرت عليه، درتو في البرمة، درت برمه كبيرة حيت كثير ما غاديش يجيني في الطنجره ولا في الكوكوط. المهم ها هو بوزروق، ها هو تسلق. ها هي الشبكة الاخرى دي عامرة، وهاد البانيو عامر صافي. دابا غنبدا نقي فيه. ها هو شتي كيفاش كيتحل ليه الفم ديالو ملي كيقيسو المطيب. نوريكم كيفاش كيتنقى. كتجبدوا هاد اللحيمه هادي، كتحيدوا ليه هاد البلايصه هادي، كتكون يمكن الكرش ديالهم هي اللي كتحيدوها. صافي فيه تماره شوية هاد بوزروك هذا باش كيتحيد وباش كيتحيد من الصخار وباش كطيبيه وتحيدي ليه هاد الشيء ديالو. راه والله الا فيه تماره، الله يحسن العوان وصافي. ولكن واخا فيه تماره راه بنين بنين. جبنا هذاك النهار نيت وكنت باغا ندير معكم فيديو عليه، ايوا درت الفيديو صورته قاديته وقلت لكم واخا انا غادي نسلقو ونرجع لكم. ملي سلقته وخليته يبرد جيت لقيتهم كلاوه كامل، ولكن بالحق جنا غير شوية، جات واحد 3 كيلو. اما هذا تبارك الله راه بارمه عامرة. المهم ها هو بوزروك، ها هو وجد، ها هو كيفاش جا، ها هو جا زوين وجا لذيذ وفيه واحد الريحة طالعه منه غزاله بزاف بزاف. المهم ندوقوا واحد شوية معاكم، نعصروا عليه واحد شوية ديال الحامض. دوقي ريحه. واو نتمنى تجربوا. واو والريحانه اللي طيباتو. حنا غنكملوه هنا دابا. تحامي ياكل معانا جديد خطير، ناكلو انا وياك ريحان. ندوقو حتى واحد بنين. وكنتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم، وكنقدم لكم هاد بوزروك بالصحة والراحة، وبسلامه عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو جديد. bye bye.